الإمام الصادق قال الإمام الصادق نفس المهموم نفس المهموم بظلمنا تسبيح وهمه لنا عباده يا قال الإمام الصادق قال الإمام الصادق كل الجزع مكروه كل الجزع مكروه إلا على الحسين إلا على الحسين قال الإمام نقرأ جماعة قال الإمام الصادق قال الإمام مولاي قال الإمام الصادق كل الجزع مكروه كل الجزع مكروه إلا على الحسين إلا على الحسين يا رب ارزقني الجزاء يا رب جميعا جميعا فدرح كلكم حاضرين يا رب أيام جعفر بن محمد الصادق كان إذا بكى الحسين إذا ذكر الحسين ابتلت كريمته لحيته يعني ابتلت كريمته بالدموع وابتل قميصه بالدموع وهو القائل يا أبا هارون انشدني أيوة إماما يا رب ارزقني جميعا يا رب ارفع ايدك للماء إليك أيوة إماما يا رب ارزقني الجزع للماء إليك للماء إليك جزع للماء إليك حد في زاع والماي عنا أهلا والماي عنا قال الإمام الصادق إمام صادق قال شي بحر قبلوها قال الإمام كل الجزع مكروه كل الجزع ما سمع كل الجزع مكروه إلا على الحسين إلا على مولاي بجاحك عند الزهرة جزاء للماء إله وحيدا للماء إله يا رب ارزقني الجزاء يا رب للماء إليه حيث في زاع للماء إليه حيث في زاع والماء عنا لم تنح والماء عنا يا حسين أبا عبد الله حسين يا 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 حسين حسين
Thanks.